silence. Bashar Assad, Putin and Khamenei killed our childhood. هلا أنا عم بحكي والطيارة فوقنا، بدنا نعيش، ما حدا عم يحس فينا، نحن أطفال ما ذنبنا. قاعدين صرنا 3 أيام قاعدين بالأرض والطيران فوقنا والمدارس معطلة، لا دواء لا غذاء، ما في شيء، وأنا واقف أنا وصوت الطيران فوقنا. ما عندنا شيء ناكل، أمان ابتدوا يساعدونا. Warplanes and helicopters attack our neighborhood.